السلام عليكم ورحمة الله. عدنا بدرس جديد في دورة تداول السلوك السعري. اليوم سيكون درسنا كالتالي: سنقوم بفتح الشارت ونحاول أن نفهم الاتجاه العام للسوق. بعدها سنقوم بتحديد منطقة الصيد أو المنطقة التي سنعمل عليها. بعدها سنقوم بتحليل السلوك السعري على الفريم 15 دقيقة باستعمال الاستراتيجيات التي تعلمناها سابقا من كسر بنية السعر والأوردر بلوك واختلالات توازن، وسأعلمكم كيف تضاربون أو تجدون نقطة دخول على فريم دقيقة. ليس هذا فحسب، بل سنقوم بتقديم لمفهوم جديد ألا وهو مناطق السيولة، الإيكول هاي والإيكول لو. سأريكم بعض الأمثلة التي من خلالها قام صناع السوق باصطياد وقف الخسارات للمبتدئين، المناطق التي تختبئ فيها السيولة وكيفية استعمالها لصالحنا. المهم كي لا أطيل أكثر، هذا الدرس سيكون مثير للاهتمام، لذلك أنصحك بمشاهدته إلى النهاية. قبل أن نبدأ، إن كنت تشاهدنا لأول مرة فقم بمتابعة الدورة من البداية حتى تتضح لك جميع المفاهيم، لأنها مركبة ومتداخلة فيما بينها. سيصعب عليك الفهم إن لم تشاهد الفيديوهات من البداية. كالعادة لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس كي يصلكم ما هو قادم. أما بالنسبة للإخوان الذين يشاركوننا دائما تعليقاتهم وآرائهم أسفل الفيديوهات، فتحية خاصة لكم إخواني الكرام، وأشكركم على الدعم المتواصل. بعض الإخوان طلبوا مني التعمق أكثر في التحليل، وهذا ما سأقوم بفعله اليوم. لنقوم بفتح الشارت على الفريم 4 ساعات ولنحاول فهم حركة واتجاه السعر. أولا سنقوم بتحديد الاتجاه العام للسعر، وكما ترى في الأيام الأخيرة سنرى أن السعر لديه اتجاه واضح، الداون ترند أو اتجاه هابط. هذا الأمر مهم جدا، يجب علينا دائما تحديد الاتجاه العام للسعر. سنرى أن لدينا اتجاه عرضي هنا وفترة تجميع، بعدها قام السعر بالكسر إلى الأسفل مجددا. الآن لنقوم بتحديد منطقة عملياتنا أو المنطقة التي سنبحث فيها عن فرص تداول جيدة. سنجد أن هنالك بوص هنا أو كسر للأسفل خلف وراءه اختلال كبير في التوازن، لكن كما ترى لم يصحح بشكل كامل. طيب، لنحدد النطاق. كما ترى السعر وصل إلى هذا المستوى، ارتكز عليه، بعدها ارتد وصعد مجددا حتى وصل إلى هذا الاختلال. بعدها سنجد هبوط سريع وكسر قوي للأسفل. ماذا يعني هذا الأمر؟ هنا أخي الكريم قام صناع السوق باستهداف السيولة وضرب وقف خسارات المتداولين. لنقوم بالتوضيح أكثر. خوارزميات صناع السوق والأموال الذكية مصممة لاصطياد وقف خسارات المتداولين، وخاصة المبتدئين منهم. فمثلا أغلب المبتدئين ماذا يستعملون في التداول؟ يعتمدون على المؤشرات وأنماط الرسوم البيانية والدعوم والمقاومات إلى آخره. هذا النموذج الذي أمامك يسمى بالإيكول لو، بحيث يقوم السعر بتكوين قاعين في نفس المستوى، في بعض الأحيان أكثر من قاعين. بعدها يعود إلى ذلك المستوى أو الدعم في المرة الثالثة أو الرابعة ويقوم بكسره للأسفل. في هذه الحالة صناع السوق يبحثون عن السيولة وإخراجك من السوق. بعدها يقوم السعر بإكمال اتجاهه. أنصحك أخي الكريم بمراقبة الشارت من جهة اليسار لتحديد إن كان هنالك أي مستوى قد يستعمل ضدك. هنا سأحدد القمم التي من الممكن أن تشكل لنا سيولة قد يستهدفها صناع السوق. سؤال قد يسأله بعض المشاهدين، وهو بما أننا في ترند هابط، هل يجب علينا فقط الدخول في صفقات بيعية وانتظار السعر أن يصل هنا مثلا لندخل صفقة شورت؟ سأجيبك طبعا الأفضل عدم الدخول عكس الترند، لكن بما أننا مضاربين علينا أيضا النظر إلى حركة السعر. علينا محاولة فهم اتجاه السوق في الأيام القليلة الماضية أو الساعات القليلة الماضية أيضا. فمثلا هنا سنجد أن السعر انجذب إلى هذا الاختلال هنا ويحاول تصحيحه. هل علي تجاهل هذه الحركة؟ طبعا لا، حتى وإن كان الترند في اتجاه هابط. المهم هو أنني حددت المنطقة التي سأعمل داخلها. لننتقل إلى الإطار الزمني الأصغر ولنقم بالتحليل جيدا. كما ترى اخترت الإطار الزمني 15 دقيقة. السعر كان في ترند هابط حتى وصل إلى هذا المستوى، وكما وضحت لك قبل قليل قام بتشكيل القاع الثاني وارتد منه.
بعدها عاد إليه وبضربة واحدة قام بكسره للأسفل وأخذ السيولة المتبقية في السوق. بعدها عاد وأكمل الصعود. كما ترى السعر قام بإنشاء عدة قمم سفلية قبل أن يكسر هذا المستوى وإنشاء قمة عليا. بعدها قام بالتصحيح وكسر لنا القمة السابقة بحركة قوية جدا إلى الأعلى. كما شرحنا سابقا MACD هو إمكانية تغير اتجاه الترند، والبوص هو إمكانية استمرار الترند. كنت قد شرحت هذين المفهومين بالتفصيل في الفيديوهات السابقة. المهم سأستعمل هذا الكسر لأنه قوي، قام بكسر هذا المستوى بحركة واحدة. سأحدد الأوردر بلوك كالعادة وأرسم المنطقة. بعدها سأحدد الجاب أو اختلال التوازن. طيب هل ترى هذا المستوى هنا الذي حددناه مسبقا سيعمل كمنطقة أو مستوى سيولة قد يستهدفها صناع السوق؟ بالنسبة لي سيكون كهدف جني الأرباح. سنرى أن السعر عاد ولمس منطقة الأوردر بلوك ثم ارتد. سأريكم طريقة جديدة في الدخول، لكن أنوه على أن هذه الطريقة تحتاج إلى خبرة كافية بمختلف مفاهيم البرايس أكشن وثقة عالية بالنفس. هذه الطريقة قام بشرحها مايكل هيدلسون. إن لم تسمع به من قبل فهو صاحب استراتيجيات ICT، أول من أتى بنظرية الأوردر بلوك. له بصمة كبيرة جدا في هذا المجال. إن لم تخن الذاكرة فخبرته في تداول أسواق المال هي حوالي 30 سنة. المهم باختصار، عندما يصل السعر ويلمس منطقة الأوردر بلوك أي رأس شمعة الأوردر بلوك، عندها تقوم بالدخول وتحدد وقف الخسارة تحت منطقة الأوردر بلوك. هذه الطريقة فعالة وقوية جدا، لكن تحتاج من المتداول أن يكون ملم جدا بمختلف مفاهيم البرايس أكشن والدقة في التحليل. المهم ما سأقوم به أنا هو فتح الإطارات الزمنية الأصغر للبحث عن فرصة للدخول أو نقطة دخول. وكما ترى السعر قام بكسر هذا المستوى بعد فترة من الترنح، لكنه لم يقم بالارتداد لإعطاء فرصة للدخول. لذلك وبما أن السعر لم يصحح الاختلال كاملا وقام فقط بلمس منطقة الأوردر بلوك، قمت بانتظار الاختبار الثاني لعلني أجد فرصة للدخول. في هذا المثال أردت أن أوضح لك أن الأمور لن تكون دائما مثالية وكما تتوقعها تماما. في بعض الأحيان علينا التأقلم مع الوضع والتعامل معه بالمعرفة والخبرة التي اكتسبناها سابقا. المهم السعر قام باختراق هذا المستوى بعض الشيء، مع ذلك فهو اختراق بسيط جدا حوالي 0.9%، لذلك لن أهتم له. بعدها كما ترى عاد السعر إلى منطقة الدخول وصحح اختلال توازن تصحيحا كاملا. يمكننا أن نرى دخول واضح إلى منطقة الأوردر بلوك، لذلك سنقوم بفتح الإطار الزمني دقيقة وسنراقب لعلنا نجد وضعية دخول جيدة. بالنسبة للإطار الزمني لا تقتصر فقط على الدقيقة أو الدقيقتين، فقط قم بمراقبة السعر في الإطارات الأخرى كالثلاثة والأربع دقائق لعلك تجد هيكلية تخدم استراتيجيتك. سنرى أن لدينا كسر قوي، سنحدد منطقة الدخول وننتظر السعر ليدخل المنطقة. بعدها سندخل. لا يهم نقطة الدخول، يمكنك اختيار أي نقطة تناسبك. وقف الخسارة هو ما سيحدد نجاح أو فشل هذه الصفقة. بالنسبة لي وقف الخسارة سأحدده تحت القاع السابق أو منطقة الأوردر بلوك، لأنني لا أرمي إلى أهداف بعيدة جدا. سنرى أن السعر قام بتصحيح هذه الاختلالات الواحدة تلو الأخرى. سأقوم بأخذ نسبة من الربح هنا مثلا، وسأحرك وقف الخسارة فوق منطقة الدخول. كما ترى صفقة رابحة هنا. المهم لنرى إن كنا سنجد صفقة أخرى يمكننا أخذها. كما ترى هنا السعر أنشأ لنا قمتين أي منطقة سيولة أخرى. بعدها عاد السعر واخترق هذا المستوى بحثا عن السيولة، ومن ثم ارتد مجددا. الفكرة كانت بسيطة. صناع السوق كانوا سيستهدفون منطقة الاختلال التي لم تصحح بعد، يمكنك رؤيتها بوضوح في الإطار الزمني 15 دقيقة. هذه المنطقة هنا، لذلك سأحددها كهدف. بالنسبة للأشخاص الذين سيسألون وكيف ستعرف ذلك، سأجيبهم بالتأكيد أنا لا أعرف أين سيتجه السوق، فلا أحد يمكنه معرفة ذلك. ما أفعله هو تحليل الشارت عن طريق الأخذ بالاستراتيجيات المختلفة وتجهيز وضعيات دخول حسب المعطيات التي أمامي. قد تكون ناجحة أو فاشلة، أهم شيء أنني أتحكم بخساراتي، فالمتداول الجيد هو من يتحكم بخساراته دائما.
المهم قمت بتغيير الفريم إلى دقيقتين لأنني وجدت هيكلية للسعر أكثر وضوحا. قمت بتحديد البوص أو الكسر، بعدها حددت منطقة الدخول بتحديد الأوردر بلوك واختلالات توازن. كما ترى السعر ارتد حتى دخل إلى منطقة الدخول، لكنه لم يدخل منطقة الأوردر بلوك بل ارتد من هذا الاختلال هنا. الكثير من الإخوان يسألون أخي كيف تدخل الصفقة؟ كيف تحدد نقطة الدخول؟ أخي الأمر بسيط جدا وواضح، لا نحتاج لتعقيد الأمور أكثر من اللازم. أترى هذه الشمعة الحمراء الأخيرة؟ لدينا شمعة خضراء أخرى بجانبها. قم بالدخول عند إغلاقها، أو قم بالدخول بعد إبطال آخر شمعة حمراء. هنا الشمعة الخضراء الثانية أبطلت لنا الشمعة الحمراء، سأدخل عند إغلاقها. بسيط جدا. أهم شيء وقف الخسارة، ما أنا مستعد لخسارته مقابل هذه الصفقة. بالنسبة لي وقف الخسارة سيكون تحت منطقة الأوردر بلوك هنا، لأنني على استعداد لخسارة هذه النسبة مقابل هذه الصفقة. بالنسبة إلى الأهداف سيكون الهدف الأول في هذه القمة هنا، لأنه كما تلاحظ لدينا قمتين متساويتين من جديد. مستوى إيكول هاي جديد قد يسعى صناع السوق إلى استهداف السيولة مجددا. الهدف الثاني هنا، الفكرة أن يصحح السعر هذا الاختلال في التوازن الذي تم تركه سابقا هنا. كما ترى صفقة ناجحة أخرى. نصيحتي لك أخي الكريم أن تقوم دائما بمراقبة الجانب الأيسر للشارت كي لا تغفل عن أي مستوى قد يكون مهم في تحديد اتجاه السعر. المهم وصلنا إلى نهاية هذا الدرس. أتمنى أن أكون قد وضحت الأمور قدر الإمكان. لا تنسوا دعمنا بالاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس كي يصلكم كل جديد. وأيضا من لديه سؤال أو تعليق فليقم بتركه أسفل الفيديو، وسأقوم بإجابة الجميع إن شاء الله. إلى اللقاء في الفيديوهات القادمة.